السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير، مساء النور. آخر لايف بمناسبة عطلة نهاية السنة 2021. أهلا وسهلا ومرحبا. كيهمني نعرف من اش من مدينة واش من بلد. منين كتبعو؟ بونسوار مريم. بونسوار. بونسوار ماريا. سلام. ساكي. باري جون بورنوت نارين. اهلين وسهلين ومرحب بين لي زالب ماريتيم. اوكي 06 سالي. اوكي اوكلاهوما سيتي. او لي ستاجيني. مراكش مرحبا، اهلا وسهلا بالناس ديال مراكش. اش من مدينة بناني؟ غابة. اهلا وسهلا ومرحبا كما العادة لتيزان. Maria, tu veux apparaître? جحدة. Non. جديدة. Viens là. الجديدة. أهلا وسهلا. اليوم هذا اللايف هذا فاس. مرحبا سي بن سي أحمد. كازابلانكا. أهلا وسهلا. سي بيان. من غير كازا فاس الجديدة المدن الأخرين شكون اللي كاين معنا؟ من غير المغرب شفنا لي زيتازيني، شفنا لا فرنسا. خميسات. أهلا. فالنسيا الإسبان. توب. عبدو. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. إيطاليا. طونجي. غدا غنجي لطونجي يا أحمد. دبي. يا سلام. طوب هادشي زوين. طونجي. بزاف عندي أصدقاء في تيزنيت. غابة. أوكي مزيان تبارك الله. الحسيمة. عندكم واحد البحر واعر. لا بلجيك. لإسبان. طوب. هاد لو لايف علاش غنديروه؟ غنديروه على المحور اللي هدرت عليه. لو تيم هو لي 3 سي: لو سيرفو، لو كور et le corps. ولي 3 سي لا غولاسيون ديالهم، العلاقه اللي بينهم وبين هاد التحديات القادمه، لان كما كتعرفوا كنعيشوا ديما تحديات. ومن وديما كانوا التحديات في الحياه ديالنا. غير حنا الاعلام، بخصوص الاعلام، ركزنا بزاف على لو كوفيد، لو فيروس. ما نقولش لا كوفيد لا كورونا، نقولوا لو كوفيد لو فيروس. ركزنا على هاد الجائحه، هاد لا بانديمي هادي، والاعلام عطى واحد الاهميه كبيره اللي خلاتنا اننا كنشوفوا هو التحدي الوحيد في الحياه ديالنا. ديما كانوا عندنا تحديات وكان خصنا نواجهوهم، ولكن بهذا الضغط الاعلامي اللي وقع على هذا الموضوع هذا، اللي هو موضوع شويه ثقيل، يعني الناس اللي كيتصابوا بالمرض الله يشافيهم، والناس اللي خايفين الله يعافيهم والله يشافيهم حتى هما. غير هو التحديات ديما كانوا في الحياه ديالنا، يا مع هاد لا بانديمي تحديات. كاين اللي كيطلق، كاين اللي كيتزوج، كاين اللي كيبدل المدينه، كاين اللي كيبدل الخدمه، كاين اللي كيكون عنده فواجع، كاين اللي الحاله النفسانيه ديالو ماشي ستابل. وهنا كنتمنى ان 2022 بحال كنهضر مع راسي وغنقول لكم 2022 الا تحكمنا في الافكار ديالنا، في لي بونسي ديالنا، في لي كرويونس ديالنا، لان لي كرويونس المعتقدات ديالنا اللي هما لي كرويونس كيجيو من الافكار ديالنا، داكشي اللي كتفكر فيه بزاف. وبيلا كنت فواحد لا سيونس دو كوتشين غنقول لكم كيفاش دازت، والسيده كانت كدوي معايا وكتقول لي انا كنفكر في هذه القضيه بحال هكا، وانا كنقول بحال هكا، وقالت انا وانا وانا وانا. وقلت لها واحد الكلمه، قلت لها شوفي صافي 1 اور وانا كنهضر معاك، وقت ما سمعتك كتقولي انا كتبعها بشي حاجه سلبيه. انا كنقول هي شنو كانت، هي بحال هكا، هذا هو القول ديالها بين معطوفتين. كتقول لي انا كنقول ان الزمان دوار، انا كنقول ان الزمان غدار، انا كنقول سويع بالداله. قلت لها فين ما قلتي انا كتهضري مع العقل الغير واعي ديالك، لان كتهضري سا غيزون دون تا تيت، كيدير واحد الصوت في الداخل ديالك اللي كتقولي به
بانك ها الاعتقاد ديالي، ماشي ها الفكره ديالي، اكثر من الفكره ديالي اعتقاد ديالها. يعني حذاري من كلمه انا. وقت ما قلتي انا ولا جو سوي ولا وقت ما tu commences à utiliser je, attention ce que tu mets comme verbe après je. يعني وقت ما قلتي انا رد بالك الفعل اللي كتقول اشنو اللي من بعد انا. سي امين مرحبا بك. كنهضروا على انا والفعل اللي تابعه. ولكن علاش جبدنا الموضوع؟ جبدناه على حاجه وحده، هو ان لي بونسي ديالنا، الافكار ديالنا كيرجعوا معتقدات. داكشي اللي كتفكر فيه بزاف، لا عاودتي كتفكر فيه يوميا كيرجع معتقدات. ودوك المعتقدات كيعطيونا واحد لو سيركل الفوق نقولوا هما لي بونسي، من بعد كنهبطوا الدرجه الثانيه كيكونوا المشاعر لي زيموسيون. الا كانوا الافكار ديالي فيهم الخوف ولي زيموسيون ديالي المشاعر ديالي وداكشي اللي كنحس به هو انعدام الامان، هو الشعور اللي كنحس به انعدام الامان، انعدام الصفاء، انعدام الرؤيه، هذاك الشيء غيعطيني واحد الافعال، واحد لو كومبورتمون. كيعطيني واحد الاسئله غنجاوب من بعد لان ماشي موضوعنا، ولكن الاسئله غنجاوب من بعد. كيعطينا واحد لو كومبورتمون، وهذاك لو كومبورتمون غيعطينا ان ريزولطا. الا تقدروا تنوطيو بسهوله لي بونسي كيعودوا ديك كرويونس، لي كرويونس كيعطيونا دي زيموسيون، لي زيموسيون كيعطيونا ان كومبورتمون، لو كومبورتمون كيعطينا ان ريزولطا. ولا مشيتي كاع هادشي اللي كنعيشوه دابا، كاع هاد لي ريزولطا في اي حاجه، هي في الرياضه، هي اضطرابات الاكل. انا غنجاوبك على اضطرابات الاكل. اضطرابات الاكل جايين على واحد الافكار ديالك اللي ما خدمتيهمش، اما مع الاكل اما من معتقدات عندك من الصغر ديالك. كناخذوا كمثال هاد اضطرابات الاكل. يعني اما واحد المعتقدات اللي ترسخوا فيك ملي كنت متسلسل الالهام، برافو عليك، داكشي متابع متسلسل. واحد الافكار وواحد المعتقدات لان كنكونوا صغار وكنقولوا لواحد الولد كول باش تصحاح، ولا كول باش تكون قوي، ولا كول باش تنجح في الحياه ديالك، ولا هنا كنرسخوا فيه واحد المعتقدات لان كيكون واحد الصفحه بيضاء. وانت بدك كاب ولا كأم، لانك حتى واحد ما دربك باش تكون اب ولا ام، انت درتي علاقه جنسيه او ولدتي بمعنى الكلمه، سمحوا لي بور لو، ولكن هذا هو الواقع. علاقه مع الزوجه ديالك وولدتي، ولكن ما عمرك قريتي على تربيه الابناء ولا قريتي شويه نفسيه الابناء ولا التربيه الايجابيه. وهذا هو اللي كيوقع. كتبقى تقول لولدك كل باش تصحاح، كل باش تكون قوي، كل باش تنجح، كل كتربط ليه الاكل بالنجاح بالصحه بالقوه وكل شيء. كي بغيتي هذا الولد هذا، انا عطيتكم ما كنتش غنهضر على الموضوع، لكن عطيتكم ان لي بونسي الافكار هذا هو التشجيع. لا هذا ماشي تشجيع، هذا التشجيع بالاكل، النفط مقابل الغداء، هذا ماشي تشجيع، هذا تبييع. هذا تبيعي العجل، غتنفخي الدري ولا البنت، لا غتخرجي عليها. خاصك تقول لها كولي اللي كيناسبك، كولي اللي كيناسبك باش يخليك صحيحه، ماشي كول باش تنجح. ما تربطش هذه مع هذه، ما ديرش لا كونديسيون. نرجعوا داكشي اللي كيقولوا لي سي بارون تو ريزون لميا. هذاك الولد ولا ديك البنت، انت لي بونسي ديالك كانوا ايجابيين، ولكن انت ملي كنتي كتهضر مع ولدك ولا بنتك كنتي كتهضر معاه وهي صفحه بيضاء، كتقول ليه كل باش تصحاح، كل باش تكون قوي، كل راه الناس كتموت بالجوع، كدير ليه لا كولبابيليتي من الاول. دايوغ حنا العرب والمسلمين، وسمحوا لي هذا ماشي جوجمون، ولكن عندنا جوج الحوايج، عندنا جوج الحوايج اللي شويه ملي كتلاحظ لا بسيكولوجي ديال الشعوب العربيه، عندنا تأنيب الضمير والخوف. جوج الحوايج اللي عندنا موركين عندنا. بغى شي واحد يدخل معايا في هذا الموضوع نتناقشوا شي نهار، ماشي في هذا اللايف نتناقشوا. عندنا تأنيب الضمير وعندنا الخوف. حتى التعاملات ديالنا، الخوف من المستقبل، الخوف من الله. بطبيعه الحال خصك تكون تحب الله، ماشي تخاف من الله، لان الله خلقك باش يغنيك، باش تكون بصحه جيده، باش تكون خليفته في الارض، ماشي خلقك باش يعذبك ولا يقلب لك على الزلات. يعني وما خلقتهم الا ليعبدون، وما خلقتهم الا ليخطئون ثم يستغفرون. يعني مقبول منك انك دير الخطا، يعني ما كاينش الخوف، كاين الحب ديال الله، وحنا نسبح في نعم الله، واللهم لك الحمد. رجع لموضوعي، قلنا لي بونسي. هذوك لي بونسي ملي كنعاودهم كيعاودوا ديك خويونس، كيعاودوا معتقدات. ملي كيعاودوا معتقدات كيفرزوا مشاعر ايجابيه او سلبيه على حساب ديك الفكره كيفاش كنتيها. ودوك المشاعر كيفرزوا التسلسل ديالهم، كيعطيونا واحد التعامل، واحد لو كومبورتمون اللي كيعطينا واحد لو ريزولطا. الا درنا هاد الدوره العكسيه من 1 2 3 4 ورجعنا من 4، اي ريزولطا وصلتي ليه غتلقى فيه دي كومبورتمون، فيه دي زيموسيون، وفيه دي بونسي. حذاري من لي بونسي. بمعنى اخر لي بونسي كيعطيونا دي زيموسيون، كيعطيونا دي زاكسيون، وكيعطيونا دي ريزولطا.
لي بونسي كيعطيونا دي ايموسيون، كيعطيونا دي زاكسيون، كيعطيونا دي ريزولتا. يعني الريزولتا ديالك ديما ليي او بونسي. رد بالك شوف لي بونسي ديالك، شوف كيفاش كتفكر مع راسك. الا كان شي سؤال ولا شي تدخل ولا شي حاجه بغى يقول لنا شي واحد، مرحبا. انا راه هاد اللايف ديالكم راه ماشي ديالي انا. كتقولنا وصال كي ان تري بون كوتش، وصال ميروش. Un enfant est capable de gérer sa faim et son estomac, il faut se laisser s'autogérer ni plus ni moins. برافو عليك. اكسلون. الواقع هو ما يقع داخلنا. الواقع هو كاين. شوف دابا ملي كنهضروا مع شي واحد، ملي هضرت على 3 سي، ولكن غنوصل لي 3 سي، ولكن لو سي هو لو سيرفو، هو اهم حاجه. حيت هاد لو سيرفو هذا هو لو سوفتوير ديالك، والهاردوير هو الجسم اللي كنلبسو. هذاك لو سوفتوير ديالك، تصور عندك ان بي سي ولا ان ماك، ولكن داخل ليه ان فيروس. انت كتعطيه اون كوموند، كتقول اون سيبوز انا عندي بي سي ما عنديش ماك، كنورك على دوكس ولا بغيت نورك على وورد، بغيت نخدم له وورد، ولكن هو فيه ان فيروس ما كيمشيش ليا لو وورد. يعني السوفتوير ديالو يقدر يكون هذاك البيسي عندي زوين ونقي وباقي جديد وكلشي، ولكن داكشي اللي مانستالي فيه ماشي مزيان. بحال بزاف الناس وبزاف الرجال والنساء كيمشيو لعمليه التجميل باش يجملوا الخارج، لو هاردوير، هادشي اللي هاد البلاستيك وهادشي، وكينسى الداخل، والواقع ديالو الداخلي ماشي جميل، قبيح. وكتعود واحد الصراع بين الخارج والداخل. خاص يكون واحد التصالح بين الداخل والخارج. هو لو سي ديال لي 3 سي هو لو سيرفو، لو كور اي لو كور. خاص هذا هو لالينيومون. احنا دابا بدينا دخلنا الموضوع هادشي كامل. دابا عاد خطبه الجمعه، 13 دقيقه باش ندير لكم مع مقدمه، خصنا جوج سوايع، انا ما باغيش نطول اليوم. لو سي هو لو هارد، هو السوفتوير. هذاك لو سوفتوير اللي خدمناه مزيان غيأثر في الهاردوير. حيت بهذا السوفتوير الا ما كانش هذا مخدوم مزيان، لو هارد ما كيسوى والو. وحده كدير عمليه تجميل ولكن راسها، ولا واحد ما نحكموش على سيده، ولا واحد كيدير عمليه تجميل ولكن في الداخل ديالو هو ما مصالحش مع ذاته، ما عمرو غيعطي واحد الصوره جميله وخايبه لك الشكل ديالو جميل. حنا كاين واحد الذكاء انساني، وكاين واحد الفطره وواحد الغريزه ان كيبان لك هذاك السيد قبيح، واخا هو كيبان لك جميل شكلا ولا هي جميله شكلا. غالب الاحيان ما كيكونوش جميله تماما، ما كيبانش ليا جمال. شحال نافخه قنانفه بزاف عاديين، داكشي كيعود يبان ليا بحال شي قرد وصافي. المهم سمحوا لي الا كانت شي وحده دايره هادشي، انا المهم كنقول رايي، حتى هي تقدر تقول لي قرد الدنيا يعني. كنتقبل الدنيا يعني. انا كيفاش كنشوف هذا الامر هذا، زعما خصنا نتقبلوا دعواتنا، لان كتدخل في واحد النفق ما كيساليش. وانا بحكم الميتي ديالي كوم كوتش، وكنشوف بزاف الناس، ما كاينش شي وحده اللي دخلت البيستوري، ما دخلت العمليه الاولى، ما دخلتش العمليه الثانيه، وما دخلتش العمليه الثالثه والرابعه والخامسه. كتعود مسكينه مدمنه على العمليات. مره خصها تبدل هنا يديها من هنا شويه، هنا لقدام، هنا شويه اللور، هنا شويه لهناك، هنا حتى كتعود بشعه. ما كيبقاش عندها واحد الفطره انسانيه، كرجال وكنساء. حتى بعض الرجال بداو كيدخلوا لهاد القضيه. يعني لو سوفتوير خصنا نخدموه باش نخدموا على لو كور كي لي زيموسيون. السوفتوير هما الافكار، هما لي كرويونس اللي غيجيو معاهم لي فالور. خصنا نخدموا لي زيموسيون باش كنحس، والقلب ديالي، الفطره ديالي، والانتويسيون ديالي، الحدس ديالي، باش نخدموا لو كور ديالنا. يعني خص هاد لالينيومون ديال لي 3 سي سيرفو ولا كونسيونس، الوعي ديالي، لو سيرفو، كور اي لو كور. هذه جبدناها على بوش بي كيمان، ولا الواقع هو ما يقع داخلنا فعلا. كنشوف comment contrôler ses pensées, nos pensées. C'est une bonne question ديال بناني. مزيان. comment contrôler nos pensées بتفعيل المراقب. كيفاش تفعيل المراقب؟ تفعيل المراقب كنفكر باش نحط لك الفكره في راسي، كيفاش نفيرباليزيها، كيفاش غتخرج. بتفعيل المراقب يعني هذاك السي عندنا لو موا اي لو سور موا، لو كونسيون اي لانكونسيون. غالب الاحيان 90% من داك الشيء اللي كنديروه بلانكونسيون.
مثال غنعطي مثال بسيط، كنفيق الصباح كنفيق كوم زومبي، كنمشي للطواليت، كندير مي بوزوان، كنغسل وجهي، كنشرب كاسي ديال الماء، كنجلس كنفطر. هاد العمليه ما كنفكرش فيها لان تاني عاودتها. هنا هاد العمليه هادي ما فيهاش المراقب، ما فيهاش داك اللي كيراقب اشنو كندير، ما فيهاش تفكير. يعني كنمشي بلا روتين، كنفيق كنهز طوموبيلتي، كنفطر مع السبعه، كنهز طوموبيلتي كنمشي نخدم نفس الطريق نفس الطريقه، كنسمع يمكن نفس الموسيقى ولا نفس الاذاعه، اما ميدي ان راديو ولا هيت راديو ولا نامبورت. هذه بعد النصيحه، ما تبقاوش تسمعوا بعد الراديوات بزاف لان ما كاينش شي اخبار اللي كتصر. حاولوا تسمعوا اما موسيقى اللي كتعجبكم نتوما اللي اختاريتوها، ماشي الاذاعه اللي اختارتها. يعني اما تكون دايره في البورطابل ديالك ولا مسجلها ولا دايره في كلي ولا شي حاجه، ولا دي كونفيرونس. انا كنتنضل بزاف لي كونفيرونس ملي كنكون غادي في الطريق، وكان المحاضرات، وكندير حتى دي ليفر اوديو، وهنا كنستافد اكثر. يعني ما كنتبرمجش بداكشي اللي كيبرمجني، لان اما انت كتخدم على الطريق ديالك ولا كتخدم على طريق وحدين اخرين. اما كتخدم طارق المليح، لا مارك طارق المليح، ولا كنخدم ميدي ان وكنطلع عليهم الاودينس. وانت الاختيار ديالك، من حقك تختار. لا بغيت تخدم ميدي ان راديو ولا هيت راديو ولا ام اف ام ولا ميد راديو ولا كاب ولا ما جو سي با، من حقك. اي واحد من حقه يدير شي حاجه. احنا 7 المليار ديال الحقائق، انا كنقول لك على الراي ديالي وماشي هو الحقيقه المطلقه. المهم، جبدنا الموضوع على انك تكون مبرمج على نفس الاشياء. خاصك تفعل ذاك المراقب اللي يعود يقول لك علاش غندير هاد لاكسيون. غنمشي نتلاقى مع امين، اشنو هو الموضوع، فاش خصني نهضر مع امين. هنا كتبدا كيطلع داك الواعي، داك السيد اللي كيتحكم في الافكار ديالو. بغيت نشرب مع القهوه، علاش غنشرب مع القهوه، علاش غنتلاقاو، كيبدا هذيك دي زوبجيكتيف. والنهار اللي ما تبغيش تفكر بهذه الطريقه غتقول انا اليوم ما غنفكرش، انا اليوم ما غنفكرش، وغنطلق راسي للعاده وما غنبقاش نخمم بزاف. مي ديما قبل ما كدير شي حاجه كتسول راسك. هنا كتبدا تكونترولي الافكار ديالك، حيت انت لما وجهتيهمش هما غيوجهوك. وغالب الاحيان بحكم هادشي اللي داير بينا دابا غيوجهوك الامور سلبيه. العلماء النفس كيقول لك كتجي الانسان حتى ل 80 الف فكره، 90% منهم افكار سلبيه. 90% منهم افكار سلبيه. ولا ما عمرتيش انت بالافكار الايجابيه وفين باغي تمشي وفين باغي دير، الافكار السلبيه غتغلبك. يعني ما تخليش الفراغ راسك، ما تخليش. صاحبي صديقي عبد الرحيم البرهمي كنهضر انا وياه كنقول له ما خصكش تدسر راسك على راسك. سمعوها مزيان الجمله، ما خصكش تدسر راسك على راسك. راسك داك لو مونطال ديالك بحال الشوفال، الا ما حكمتيش حتى لا ما شديتش لي غين لي غين هذوك باش باش تكوتشي، يعني باش تشد هذوك، واش انت اللي تقيديه هما لي غير. لما شديتيهمش انت هو غيبقى غادي سارح بك. هذا هو المونطال ديالك، انت اللي خصك تحكم فيه. وباش تحكم فيه خصك تطرح على نفسك الوعي. انا شنو بغيت ندير، واش كندير الامور بعاده ولا كنديرهم حيت بغيتهم انا نديرهم. واش انا غندير لايف حيت بغيت ندير لايف، حيت اليوم الخميس بغيت ندير لايف، ولا بغيت ندير لايف لان وجدت ليه. حيت قبل ما كنجي نهضر كنوجد، كون على يقين غالبا قليل في المرات اللي ما كنكونش موجد، هما اللي كندير دوك لي لايف صغار ولا لي كابسول. مي لا كنكون موجد. شنو بغيت نقول، نقاط ماشي كاتب، مي 4 نقاط ولا 5 اللي غنمشي فيهم. هنا انت بناني، ما عرفتش واش اون فام ولا ان نوم، ما عرفتش. المهم النوم فامي سي بناني. هنا خصني نفعل داك لو فيجيلون، داك المراقب، هذاك اللي كيحديني، اللي في الداخل ديالي، هذاك لو سور موا اللي كيحدد ليا علاش كدير لو موفمون، علاش انا جالسه كنتصنت للطريقه، شنو هو السؤال اللي بغيت نطرح على الطريقه، شنو بغيت نستافد، كيسكو جو في ابليكي. ها حنا دخلت في واحد البروسيس ديال لا كونسيونس ديال لي زاكت ديالي. جيسبيغ انني جاوبتك. الا كان شي سؤال واحد اخر مرحبا. بونسوار. لاله توحة مرحبا بك. Qu'est-ce qu'on peut faire quand on a une... بشرى envoie-moi le cas ديالك au message privé وغنجاوبك. envoie-moi le cas en détail. même حكينا ما غنقدرش ندير كونسلطاسيون، ولكن صيفطي لي اون ميساج بريفي بيني وبينك وغنجاوبك. تن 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 تن. الافكار والنفسيه وطريقه التفكير لها اثر كبير على الصحه الجسديه فعلا، لان السوفت وير لما كنتيش خدامو مزيان الهاردوير ما غيكونش مزيان. نعطيوك الماكله اللي نعطيوك المعادن، نعطيوك الخضر والفواكه، نعطيوك الماكله اورغانيك، اغريكولتور بيولوجيك، زعما اورغانيك ما بيو داكشي. ولكن انت العقل ديالك ما مزيانش وما مخدومش مزيان،
و tu passes pas à l'action، ما كتاخذش القرار باش دير الحركه وباش تستيبي تدخل في حركات تمشى وتزيد، ما غدير والو. زعما الجسد غيبقى الجسد اللي ما كانش. ام عمر كتقول لنا عن تجربه شخصيه من اللي مرضت نفسانيا جسدي تدهور بشكل ملحوظ. هاد الايامات عيطوا لي واحد لا سوسيتي اللي كتبيع لي كومبليمون اليمونتير. امتى؟ اليوم شنو اليوم؟ يوم الاربعاء. عيطوا لي لاندي، درت معاهم واحد لا ريونيون، بغاوني نعود امباسادور ديال لا سوسيتي دي كومبليمون اليمونتير. جو في تير لو نو لان ما اتفقت معاهم ما والو. والسيد اللي هضرت معاه بقى كيقول لي لي كومبليمون اليمونتير ديالنا عندهم فعاليه وعندهم مفعول وعطيناهم الناس وتبدلوا الصحه ديالهم وداروا وعملوا وكذا. وقال لي المره الاولى وانا درت راسي ما سمعتوش، وقال لي المره الثانيه، وقال لي المره الثالثه، يعني كيأكد عليا. وانا ملي قال لي المره الثالثه ما سمحتش لنفسي انني نقبل هذه القضيه ديال 3 المرات تقول لي واحد الحقيقه اللي هي في حد ذاتها ماشي حقيقه. حيت ملي كتهضر لي على لي كومبليمون ليمونتير، مزيانين لي كومبليمون ليمونتير، ولكن خصهم يكونوا مع شي واحد اللي مختص وعارف علاش خصهم يعطيهم ليك، وشنو هو الدوزاج وامتى يعطيهم ليك وشحال لا بوزولوجي. لان لو دوزاج في لو بوازون اي في لو ميديكامون. لو دوزاج هو لا كلي. المهم قلت لي شوف، قلت لي افيك كومبليمون ولا سون كومبليمون ليمونتير، انا غنعطي لواحد فكره، وهذه تجربه شخصيه وغتبداو ان شاء الله 2022 بها 2022. فكر انك كل يوم غتعتني بنفسك. ملي تفيق غتقول انا كنحمد الله ونشكره، لا غراتيتود، وانا ساعتني بنفسي يوميا. ملي تفيق الصباح اول حاجه اول فكره تقولها هو تقول لنفسك انا غنعتني بها. 2022 الهدف ديالي هو ما سونتي، ما ريجينيراسيون، مون بيان اتر. وما تاكل لا كومبليمون اليمونتير لا سيدي زكري، ما تاكلش الاورغانيك ما والو. 30% من الصحه ديالك غتحسن. عاد فكره وحده، لان فكرتي عطيتي لا كوموند لذاك السوفتوير ديالك. بحال قبيله ملي قلت لك من دخلت البيسي وعطيتو لا كوموند، بغيت نوركت على ليكون ديال الدوكس ديال الووردز وركزت عليها باش نحل. انت عطيتي لراسك واحد لا كوموند كل صباح انني غنعتني بنفسي. كاينه لا غراتيتود وكاينه ان كوموند بوزيتيف. الجسد ديالك غيستجيب الافكار ديالك من غير شي. كاين الناس كيفيق الصباح ما كيقولش انا غنعتني بنفسي، كيفيق الصباح كيقول فو غنمشي للخدمه، غنطلع مع داك القنادح. تصور شوف واحد بدا انني غنعتني بنفسي وكنحمد الله ونشكره، هذا يوم جديد وعلى عملك شهيد، هلوم يدي، مرحبا بيومي. واحد كيقول غنمشي نشوف داك القنادح ثاني. شوف على الافكار، واحد بدا بالسلبيه واحد بدا بالايجابيه. داك اللي بدا بالايجابيه الجسد ديالو غيستجب وغيصح بلا كومبليمون ليمونتير. لي كومبليمون ليمونتير كيعاونوا، ولكن السوفتوير هو الاول. وهذه هي باش جاوبتو. قلت ليه ما تقولش هي راه غراس او كومبليمون ليمونتير، غراس على ليفي بلاسيبو ديال ان السيد كيقول ان غناخذ لا فيتامين سي بحال هادي لا فيتامين سي، غناخذ لا فيتامين سي وغادي نصح وغنكون مزيان. هذا هو المعنى. يعني ملي كنعطيو لي زيتود كلينيك. دايوغ انا للناس اللي ما كيعرفوش انني دوزت 4 سنين في فايزر، يعني كنت في لابوغاتوار في البيك فارما، في لابوغاتوار فايزر من 2003 ل 2006. كنت في لابوغاتوار فايزر افون ميديتال. يعني جو سوي كونيستور بليز او موا، كنفهم شويه الميديكامون. تما فين قريت، تما فين بديت كنقرا لا نوتريسيون. ملي كنديرو لي زيتود كلينيك، لي زيتود كلينيك شنو هما؟ ملي كتسمعوا دابا لي زيتود كلينيك، لي زيتود كلينيك كنشدو هذاك الميديكامون وكنشوف واحد العينه ديال 1000 ديال الناس مراد بنفس هذيك المرض اللي قلنا، هذيك لا موليكول، داك البرانسيب اكتيف باقي ما سميناش السميه. كاين على البرانسيب اكتيف، على البرانسيب، بحال على فورمول. كاين على فورمول باقي معطينا السميه، معطينا لا امبالاج لا والو. وكنشدو دوك الناس وكنديروا ليهم اونيتيد كلينيك. وحدين كنعطيهم الدواء وحدين كنعطيهم حلويات بنفس اللون ديال الدواء، نفس لي كاشي، كلشي كنشوفوا لي سيمبطوم اي لي زيفي انديزيرابل. اي شاك ميديكامون عنده دي زيفي انديزيرابل، عنده دي بينيفيس وعنده دي زيفي انديزيرابل. وكنشوفوا تحسن ديال المستوى ديال الصحه ديالهم.
بزاف د الناس من هادوك اللي ما عطيناهمش 50% ما عطيناهمش كتحسن الصحه ديالهم بهذه الفكره اللي قلت لكم. هذاك لو بروميير ستي كي لو سيرفو، لان كيقول كناخذ واحد الدواء اللي هو جديد اللي هو كيساعدني، وحدين كياخذوا الدواء كيخدم لهم برينسيپ اكتيف كيخدم لهم. 30% من هادوك اللي ما خدوش الدواء كيبداو يصحوا. كتقول كيفاش؟ لا كوموند. S'il vous plaît, pour le jus naturel, ماشي موضوعنا، comme jus de légumes et jus de fruits avec les végétales, ça gonfle les intestins. أول حاجة les jus de fruits à oublier. واخا تكون تصاوبي في الدار لأن c'est un concentré de sucre. Jus de légumes, oui, ولكن ماشي avec les végétales. C'est normal. Les végétales, c'est des protéines. Les légumes, c'est des fibres. Ça va gonfler. عافاكم طرحوا شوف طرحوا السؤال في الموضوع ديالنا كي هو لي 3 سي لو سيرفو لو كور اي لو كور، لان طرحتو في موضوع اخر نخرج منه وما كنبغيش ما نجاوبكمش. بناء كتقول لي être conscient de la pensée négative et la transformer en pensée positive. Pas la transformer, la zapper, passe à une autre pensée et demande-toi ce que je veux moi. Qu'est-ce que je veux? ماذا أريد؟ راه كتبت لكم قبيله في لا ستوري. جاوبت العربي بودكاست. وي لي بودكاست وي. Véro Céramique, mon ami, قال لي avec toi c'est طارق on apprend à chaque fois quelque chose pour ce soir. les 3 C, le cœur, le corps et le cerveau. D'ailleurs هاد les 3 C منين جاتني انا كنت في واحد لا كونفيرونس que j'ai animé récemment مع واحد لو كودير كوميتي دو ديريكسيون ديال واحد لا ملتي ناسيونال، ما غنقولش السميه احتراما لها، ولكن الا دخلتوا لينكدين غتلقاوني كنكتب على هادشي. لينكدين هذاك الكوتي بروفيسيونيل، وكنا كنهضروا على لا بيرفورمانس كنهضروا على لا بيرفورمانس دون لونتربريز. وقلت لهم هاد القضيه هي لي 3 سي. لي 3 سي جاتني ديك الفكره سيغ لو شون، ما عرفتش واش قريتها شحال هادي ولا حضرت شي. لي 3 سي قلت لهم ما كانش لو كور لو كور اي لو سيرفو الينيي، حيت دابا هما كيخدموا بلو مونطال. غالب الاحيان الناس دابا كيقول لك حنا عندنا الافكار 2022 غنقص 20 كيلو، غنقاز، غندير، غنتريني، غنطلع الايفرست، غندير كذا. هنا راه هنا في راسو لو كور راه خصو يخدموا، ولو كور ليموسيون اللي كتحركك. شنو هي هاد ليموسيون اللي كتحركك باش تحقق هاد الشيء؟ لانه ولا بدا اي حاجه عندها واحد المقابل ديالها، اي حاجه باش تنجح فيها ولا بدا عندها مقابل ديالها. اون كونطابيليتي وندير لا بارتي دوبل، كاين كليون، كاين كريدي، كاين فورنيسور، كاين تريزوري، ولا بدا اي حاجه عندها مقابل. الفورنيسور كيجيب لك السلعه كتخلصوا بلا تريزوري، ها لا بارتي دوبل. لا تريزوري اللي اليمونتي بار لو كاش ديال لي فونت ولا بار لي فون بروبر كي سون لي كابيتال. اي حاجه عندها لا بارتي دوبل، اكتيف باسيف. كليون تريزوري، كليون شيك، كريدي ديبي، يعني ديما كاينه لا بارتي دوبل. كذلك الحياه، اي حاجه عندها الثمن ديالها. يعني خصني اليني دوك لي 3 سي في نيمبورط كيل بروجي باش ننجح انا في الحياه ديالي. ونتمنى ان بنادم نتمنى من هذا اللايف هادو نتوما معايا، انا فخور بكم انكم معايا، هاد 58 ديال الناس، انك في اي بروجي ديالك دخل فيه لي 3 سي. شوف راسك واش كتحترم هاد لي 3 سي. حيت كاين شحال من واحد كيجي كيقول لك انا غنحقق واحد لو تشالنج، انا غنمشي غنمشي نطلع للجبال. يلا مثال بسيط، انا نبقاو في المغرب، ما نقولش ايفرست ولا الكادو ولا كليمانجارو، غنطلع. هذا لو مونطال كيقول لي انا بغيت نطلع، يعني لو سيرفو كيقول بغيت نطلع. لو كور شنو كيقول؟ واش كاين الخوف؟ استفتي قلبك، واش قلبك اش كيقول؟ واش كاين خوف؟ واش كاين حب؟ واش كاين شغف؟ واش كاين حماس؟ ولو كور واش نتريني ولا لا؟ هو اليني هاد لو تخو غتنجح في داك الشيء الاخر. هذا مثال في الرياضه، ولكن نطرحوا على الحياه كامله، على كاع لي بروجي. اسمحوا لي يلاه كنهبط باش نشوف لي كيستيون ديالكم. اليوم ما غنطولوش في اللايف. الجام هو علي غين عليك نورا ام عمر. الجام الله يرضي عليك صافي. وي بحال بغيت تبني شي دار وما عندهاش سي فغي. شنو الحل ديال الروتين؟ الحل ديال الروتين هو لاجوندا. الحل ديال الروتين هو لاجوندا ديالك. عندك الاسبوع فيه 7 ايام، عندك كل يوم فيه 24 ساعه. 24 ساعه اللي ضربناها في 7 ايام شحال كتجيب؟ 7 في 20 140، ماشي 100 160 ساعه. يمكن يصح ليا شي واحد يمكن
164 ولا 168 يمكن 164 ساعة. هاد 164 ساعة عندك 164 ساعة شنو بغيتي ديري فيها؟ احنا السيمانة الجاية غنكونوا ان شاء الله على مشارف دخلنا في 2022. هذاك جونفي عندك 4 الاسابيع. اشنو بغيتي دير في 4 الاسابيع؟ من اثنين حتى الحد شنو بغيتي ديري؟ شنو بغيتي ديري كوم كوتشين؟ شنو بغيتي ديري كوم رياضة؟ شنو؟ ولكن الالتزام وكذا، هذا الالتزام الالتزام كيخليك تبدا، بحال نقولوا l'engagement te fait commencer et la régularité te fait avancer. هاد لا فراز هادي قبيله كنت مع مدام سلو بهلال في التليفون كنهضر انا وياها وكنهضروا على لونغاجمون. قالت لي جو سوي انغاجي، قلت لها tu es plus qu'engagé, tu es engagé et régulière parce que l'engagement te fait commencer mais la régularité te fait avancer. La régularité dans l'effort. عقلوا على هاد القضيه. engagement régularité. engagement te fait commencer, la régularité te fait avancer. c'est une punchline زوينه هادي. يعني جو كومونس لا شوز انا كنلتزم باش نبدا مع راسي، ولكن نكون ريغولي دون ليفور. اش كيوقع لي جون؟ ان كيبدا مع راسو كيبدا بحال هكا كيطلع شويه كيوقع عليه شي حدث صغير كينزل ينزل ثاني ويهبط يدخل في ديك لا روتين ولا ديبرسيون. لا انا ما طلعش بحال هكا خويا طلع بحال هكا بقى غادي بحال هكا نيشان، غتبقى غادي بحال هكا كتافونسي كل يوم شويه. لاحظتوني في انستغرام كنكتب واحد لا فراز كل يوم شويه، كل يوم دير ساعه، ساعه بزاف دير اخويا 20 دقيقه نص ساعه، 20 دقيقة عبدة. دير 20 دقيقة. أنا بارك عليك دير 20 دقيقة اللي هي تقريبا 0.2 من اليوم ديالك من 24 ساعة. خويا دير نص ساعة وسير دوش وشوف المونطال ديالك غيكون، ولكن كل يوم دير نص ساعة. وفي آخر السيمانة غتسيب راسك درتي 3 سوايع ونص ديال الرياضة، وداوم عليها مدة شهر وغتشوف النتيجة كي دايرة. المشكله العويصه، وانا جو سوي دون لو دومين، انا ما كنهضرش معكم قاري كتوبه ولا يعني كنكوتشي دي جون. المشكله ان الناس كيبغي يجي يدير 2 سوايع النهار الاول، ولكن واش هو لو كور ديالو و لو كور ديالو و لو سيرفو ديالو قادر باش يدير 2 سوايع يوميا؟ ما يمكنش، مي امبوسيبل. انت ماشي بروفيسيونيل. يعني كل يوم دير نص ساعه ولا ساعه الا ربع ولا ساعه مع لو كوتش اللي هو انا 2 ل 4 الجمعه 3 سوايع في السيمانه. ولا قدرتي دير واحد الساعه بوحدك مزيان، ها انت عدتي في واحد 4 سوايع 5 سوايع في السيمانه، ها انت غادي ناجح في حياتك. يعني الرياضه عتمنى، انا كنهضر على الرياضه، ولكن من الرياضه سقطوها على القرايه، سقطوها على لي كونفيرونس، سقطوها على لي فيديو. يعني راه السلاح الوحيد اللي عندكم ولو بوتونسيال الوحيد اللي عندكم هو الوقت ديالكم. ماشي هو الفلوس. الفلوس كيمشيو ويجيو. الوقت اثمن شيء في الحياه هو الوقت. حنا دابا غندخلوا ل 2022 ان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يبارك لكم مولانا، ويشري شي واحد شي نهار في 2021. يلا عافاكم قبل الجائحه كانت 2019، 2020 جات الجائحه. شي واحد اغنياء الارض هادو اللي دازوا في التاريخ يشري شي نهار من 2019؟ امبوسيبل. لذلك الوقت هو اثمن شيء عندكم، خصكم تستغلوه. وباش نحيد من لا روتين باش حياتي ما تضيعش، حيت بلا روتين الحياه ديالي كتضيع. سي اون ان تروبلون في السيرفو، ان بسيكاتر، ماشي طارق المليح، ماشي في لي لايف. ما انا دايوغ جو ترافاي dans une clinique psychiatrique. كاين لي بسيكاتر خصو يمشي ياخذ الدواء، خصو يمشي يداوي راسو، ما يمكنش في ان لايف. جو ne peux pas me passer de mon café au lait le matin et on me dit c'est pas bien. ils ont raison. لبنى بالعظيم. Café au lait, c'est une catastrophe pour le foie parce que le café, c'est soluble dans l'eau. Il n'y a pas d'eau, il y a du liquide qui est le lait. Quand le lait, c'est un aliment complet, avec du café qui est soluble, c'est très très difficile à dégrader dans le corps humain. Et surtout le foie, tu fais travailler ton foie. J'espère أنني قنعتك باش تبعدي من الكافي au lait. حيدي بعدا لو لي الحليب نسيه، خذي لو كافي. أنا جو سوي أكرو أو كافي. ونقول لك لبنى علاش انت مدمنه على لو كافي ولي، لان كيدير لك ديك ستانكاس كوب فان، كيحيد لك الشهيه وكتحس راسك مزموته، ما فيك لا جوع لا والو، نص وكتهناي. Si le moral n'est pas bien et on n'a même pas envie de bouger. هاد لا كيسيون هادي غنجاوبك رابيدمون مزيان في لو سيرفو نيت. هاد لا كيسيون هادي quand on trouve pas la motivation, on cherche dans la discipline. On cherche dans l'engagement. Je suis engagé à faire 3 heures de sport par... نعطيكم انا مثال، نعطيكم ماشي انا هو مثال ما والو، انا طارق المليح، ولكن نعطيكم داكشي اللي كنعيشو انا.
يوميا خصني ندير السبور، كنقول واخا ندير نص ساعه، واخا نطلع لديك لا بيسيكليت ندير نص ساعه، واخا نخدم مع شي سيونس ديالي في يوتيوب، كاين عندي دي سيونس في يوتيوب كنقابلو وكنشوف الحركات اللي كندير وكنعاودهم كنديرهم، كنعيش دوك اللحظات اللي كنت كنسجلهم في الكونفينمون، كندير نص ساعه. خصني نبدا راه البدايه الاولى اللي صعيبه. Tu n'as pas envie de bouger, tu as envie de quoi? Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que tu veux, Marie? Maintenant, quand tu as coaching, qu'est-ce que tu veux, Marie? Ou tu veux la santé? La santé, ça se pratique. الخدمه راه الصحه راه خدمه، باش تكون صحيحه راه خدمه، راه خصك تخدمي عليها، راه ما غتشريهاش بالفلوس. ما فهمتش جمال بن، حتى نوعيه العمل كتلعب دور كبير في الحياه، فسر لي يا جمال علاش، شنو هي نوعيه العمل، اشرح لي يا خويا. What is the best way to change your routine? Organisation باش نبدلو لا روتين. L'organisation et la discipline, l'autodiscipline. C'est un mot qui fait peur mais qui est magnifique. Placebo ou nocebo, tu as raison Rafika, tu as raison docteur. Il y a le placebo et le nocebo. كيفاش يوصل الإنسان للسلام الداخلي؟ كيفاش يوصل الإنسان للسلام الداخلي؟ جمال ما عرفتش واش كنت تعرف هذا لو مو لاسيرتيفيتي. سي ان مو اللي كي تري انتريسون. لاسيرتيفيتي هو انك تعرف، مادام سولتي بالعربيه غنجاوب بالعربيه، كتعرف مكامن القوه ديالك ومكامن الضعف ديالك، وكتكون متصالح مع هذه القضيه. كاين شي حوايج اللي ما تقدرش تبدلهم يا جمال، كاين شي حوايج اللي تقدر تبدلهم. هادوك الحوايج اللي ما كتقدرش تبدلهم لا داعي بانك تصدع راسك معاهم، ما تقدرش تبدلهم. وهادوك الحوايج اللي غتقدر تبدلهم سير بدلهم، خذ القرار باش تمشي تبدلهم. المشكله ديال الناس انهم دوك الحوايج اللي كيقدروا يبدلوهم اللي ساهلين، اللي في هاد الجهه اليمنى اللي ساهلين ما كيبدلوهمش، ودوك الحوايج اللي في الجهه اليسرى اللي مستحيل يبدلوهم كيبغي يبدلهم. كتجي عندك المراه كتقول لك انا راجلي ما مزيانش وبغيتو يتبدل وبغيتو يدير كذا وكذا وكذا وكذا، وهي اللي جات عندك، ما جاش عندك الراجل. واش هي بالفكر ديالها غتبدل الراجل؟ لا، خص الراجل يجي معاها باش يتبدل هو يكون باغي يتبدل. يعني هي راه كتهضر بالنيابه عنه، يعني هي اما خصها تبدل التفكير ديالها ولا تبدل الراجل ديالها ولا تفارق معاه، واخا ما نتمناش لهم الفراق، ولا تقنعوا بانه يجي ياخذ اون سيونس دو كوتشين. ما فيها عيب ياخذ اون سيونس دو كوتشين، يمشي عند بسيكولوج، يمشي عند بسيكاناليست يعاونوه. عاونوا راسكم باش تنجحوا، عاونوا راسكم. تو الموند كوتشابل. كون تشوفونا شحال كناخذ ديال الكوتشين غتخلعوا شحال كنقراو، شحال كناخذ ديال لي سيونس دو كوتشين مع دي جون qui sont merveilleux. j'apprends des choses sur moi, sur la gestion, sur beaucoup de choses. يعني عاونوا راسكم. وهاد السيده هذه كتجي هي باغا تبدل راجلها، يعني شي حاجه اللي امبوسيبل، ماشي من الفكر ديالك تقدر تبدلي راجلك، خاص راجلك كيبغي يتغير هو، ولا هو كيبغي انا بغيت نبدل مرتي بحال هكا، انا انت اختاريتيها اول مره وكيفاش تبدلها ما عرفتش كيفاش غدير. واش تدخل راسها ونديروا لها ميزاجور نكتبوا ان كود جديد، ندخلوا نكتبوا الكود؟ ما يمكنش، ما كنكوديوش لي جون كوم صا، حنا ماشي في الرسوم. يعني خصها هي تبغي تبدل، وخصك انت وياه تلقاو واحد باغي يبدل الخدمه، كيسمحوا لي بدا التيار. اما انت خصك تبدل، اما خصك تبدل الخدمه. وسلام كتقولي essayez d'épingler un commentaire concernant le sujet de live. حنا غير نخربشوا، حنا ما نديروش سيجي د لايف. يلا يلا شي واحد يكتب لنا لي 3 سي ونيبانغلي، كتب له شي واحد فيكم كتب له سوجي د لايف سي لي 3 سي. دايور حنا غاديين ل 40 مينوت، قربنا سي. دوحة جميلة كتقولي كيف أتحكم في جسدي عندما أسمع خبر غير صار وصلت لمرحلة ضيق التنفس، لا أعرف كيف أتحكم. مزيان، واخا هذا سؤال زوين. جا واحد الخبر، أول حاجة أنت في التليفون، هزيتي التليفون، ألو وقعت شي حاجة. أول حاجة ها أنت شديتيها دخلات، tu as raison، ديجيريها، قول كيسكو جو بو فير، اشنو بيدي ما ندير في هذيك اللحظة. واش نقدر نعيط لشي واحد؟
واش نقدر نتحرك نمشي لديك البلاصه؟ اشنو خصني ندير؟ خصني نوعى، ما نتبرمجش ديك الساعه، ما نتبرمجش بديك الفكره ولا بداك الحدث اللي كيوقع. اشنو خصني ندير؟ اشنو خصني نعمل في ديك اللحظه؟ ونفكر واش داك العمل اللي غندير هو اللي غيبغي النتيجه، حيت شنو هي النتيجه اللي باغي. جاك خبر ان وقعت شي حاجه، اون سيبوز غادي في الطريق، ضربت واحد ولا واحد ضربني من اللور، قاسني بالطوموبيله ديالو كلشي. وديك وقعت لي شحال من مره، وتانا ضربت بزاف طوموبيلات زعما ما كتعرف. كتوقع اول حاجه نعطيك واحد المثال وقع لي شحال ملي كنت اول سمعت الضربه في اللور وكلشي، سمعت الضربه في اللور، كنوقف كنشوف قدامي، كنشوف انا باش ما نقيس حتى شي واحد، كنوقف كندير السينيال وكنوقف، كنقول اول حاجه كنقول الحمد لله انا معافى بخير وكلشي ما وقع حتى حاجه. كنهبط من الطوموبيل، كنمشي نشوف الطوموبيل، كنشوف شنو وقع. ما كان ضارب، ما كنت غاوت، ما كان تصدع راسي بتا حاجه. كنهبط كنقول ليه مالك شنو وقع؟ هنا راه في فلان ما كاين حتى مشكل، ما وقع لك والو، حتى ما وقع لك حتى والو، انا ما وقع لي والو، كلشي اجي غنوقفوا غنعيطوا للكوستاتور اشنو وقع. صافي كنعيطوا للكوستاتور، كيجي الكوستاتور كيدير غرضو كلشي، وكنزيد في حالي صافي. ما كان مزير. ما اول حاجه هو الانتيغريتي فيزيك، انك صحتك انت بخير وعلى خير، ما وقع لك والو الحمد لله. يعني مادام كتنفس ديما كاين الحل، مادام باقي كتنفس كاين الحل، يعني باقي الحل في الحياه. ما ناخذش الامور بجديه وبطاقه زايده، كناخذ الامور ببساطه، ما كنتقلش على راسي، كناخذها ببساطه وكنشوف انا اشنو بغيت. طومبيله غتعوض، تهرست شي حاجه غتعوض، خسرت واحد الصفقه تعلمت وغنجح في سابقه، رزقك ما غيدوز عليه حتى واحد، خصك تخدم عليه، خصك دوز الحركه. غير انني ما ناخذش فاديم زايلون كيقول لك فائض الاحتمال، كنعطي الحاجه كنألهها وكنكبرها وكنعطيها بزاف، صافي اللي عطا الله عطاه صافي. الرجاء خسرات مع الاهلي بيلانتيات صافي وما خسرات بخير، ولا بدا واحد خصو يخسر، اما حنا ولا هما. المغرب ما خدش كاس العرب وبخير، زعما راه مازال غيجي العام الجاي غيجي كاس العرب ثاني، نوجدوا ليه ونتعلموا من الاخطاء ديالنا، ما نعطيوش فائض الاحتمال بزاف، ولا واحد غيموت حكا الرجاء خسرات بيلانتيات. ما بزاف اخويا، علاش تموت؟ غتمشي ليه يقول لك علاش متي على الرجاء؟ علاش؟ زعما غيسولوك غيقول لك اش وقع لك. يعني نعطيو الامور قد اللي كتسوى، مادام صحتك ما تقاستش، العائله ديالك ما تقاستش، كلشي ما كاينش مشكل، ما كاينش مشكل ابار سا، ما كايناش اون اورجونس والله، زعما ما نعطيوش فائض الاحتمال. un truc banal كنفشل جو بير لو كونترول دو بونسي. خصك تعلمي انك تحكمي في لي بونسي ديالك. Les maladies auto-immunes et le stress. Le stress, c'est parmi les causes, il y a les maladies auto-immunes. Le stress, mon opinion par rapport aux maladies auto-immunes. D'ailleurs, كتبت auto-immune. iTunes auto-immune. عرفت كأنك كتبتي auto-immune ولكن le correcteur ديالها. Les maladies auto-immunes بالعربية هما الأمراض ديال المناعة الذاتية، يعني الجسم بلاص ما يحارب الخارج، يحارب الميكروبات والفيروسات وداكشي اللي كيدخل من الخارج، كيعود يحارب لي زورغان ديالو. ولكن علاش كتجي هذه؟ كتجي لان كاين لو ستريس، اما لو ستريس اوكسيداتيف، اما لو ستريس ديال لي بونسي، اما لي زورمون ما مقادينش، كاين ان ستريس، كاين واحد التوتر وواحد الضغط. هو كاين الضغط، التوتر ولا نيكسايتي، ما كاين الضغط. هذاك الضغط كيولد ان الخلايا ما كيبقاوش في داك البرنامج ديالهم اللي كيخدموا عليه، يعني كيعودوا ياتاكيو كلشي. يعني خصنا نتحكموا في لو ستريس. الامراض ديال العصر اللي جاتنا من لو ستريس، جاتنا من السموم اللي محيطين بنا، من هادشي اللي كناكلو، من هاد الريزوات، من هاد السموم اللي محيطه بنا، من النقص ديال المعادن، من الهرمونات اللي كاينين في الاكل، اللي كاينين في القمح، اللي كاينين في بزاف د الحوايج، ومن نمط العيش ديالنا اللي عاد فيه بزاف د الحوايج اللي تغيروا على الطبيعه، لان 2021 ماشي هي 2019، ماشي هي 2009، ماشي هي 2000. الحياه كتبدل والضغوطات كيتبدلوا، لذلك حنا خصنا نتقوى وتعود عندنا ديك لا كاباسيتي ادابتاتيف، هي لا سونتي، تعود عندنا القدره على التحمل وعلى التكيف. غادي وكتكبر، قد ما كبرات القدره قد ما غنصححوا، قد ما غنعودوا قويين. لو ستريس الفو لو جيري. لو ستريس سي لي بوزيتيف، الا كان مومونطاني ماشي كرونيك. الا كان كرونيك سي بارمي لي كوز، سي لي مالادي اوتو ايمون بحال لو كرون، بحال
بحال كاع لي زانفلاماسيون اللي كيجيو في لو كور عطيتك الكرون ولكن كاين بوكو سكليروز اون بلاك aussi Comment prendre soin de notre cœur أول حاجة le cœur il se régénère pendant le sommeil le sommeil prendre soin de son cœur le sommeil deuxième chose la respiration cohérence cardiaque 3 fois par jour 6 respirations par minute 5 inspirations par le nez 5 expirations par la bouche pendant 3 à 5 minutes pendant 3 fois par jour pour se rappeler de la cohérence cardiaque c'est 365 jours 3 fois par jour, 6 respirations par minute, 5 minutes de respiration. J'ai en tête d'écrire un ouvrage, mais je n'arrive pas à avancer dans ce projet. Qu'est-ce que vous me conseillez pour avancer? Je te conseille de travailler ton pourquoi. Pourquoi tu vas écrire cet ouvrage? Mais tu as un pourquoi qui est puissant. Mon ami, mon ami, ملي غتلقى ان بوركوا واستاذ تبارك الله ملي غتلقى لو بوركوا ديالك كي بويسون هذاك لو بوركوا غتشدو غديرو دير المايند مابين ديرو في لو سونتر غتقول علاش غنكتب هذا لو ليفر ولا علاش غندير هاد لاكسيون غنديرو على هادي وهادي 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 كل يوم جاوب على ان بوركوا غنكتبو كذا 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 على هاد القضيه وكل يوم حاول تكتب واخا ان باراغراف ما تحاولش تكتب 10 الورقات راه في اي بروجي في العالم le premier pas c'est le pas le plus difficile alors je vous jure je commence je prends le sport لان c'est un domaine qui me tient à cœur و le sport بحال الحياه كامله اوعر كيلومتر هو الكيلومتر الاول عندي انا ماشي هو 42 ماشي هو 21 ماشي هو 16 الكيلومتر الاول هو ديك اللحظه فاش كنلبس السبرديله وندير الصاك ونهز الماء هذيك هي اول لحظه ملي كنبدا 1 كيلومتر 2 كيلومتر 3 بارفوا انا كنبزز على راسي باش نوقف لان كيكون عندي دوطخ اونغاجمون مي بداو ما تبقاش بدا عافاك لما بدا صيفط ليا شوف دير وعد انك 2022 صيفط ليا واحد الصفحه ولا جوج نقراهم ونقول لك رايي انا ماشي واعر ولكن نقول لك رايي باش نوبليجيك انك تكتب غناخذ شي سؤال اخير زمولي عائشه سي 365 3 respirations le matin midi et le soir 6 respirations par minute يعني 5 et 5 minutes 360 la cohérence cardiaque Abdou tu ne crois pas à la motivation mais à la discipline tu as raison زوينه اللي كيقول شي واحد شكون اللي tu as raison زوينه كتبقاش تناقش معاه tu as raison شوف لا موتيفاسيون كتجي من الخارج من عند الناس اللي محيطين بيك ولا فيديو لا بودكاست ولا شي حاجه بحال هكا مي لا فولونتي هي اللي خصها تكون عندك انا جو كرو لا فولونتي على لا ديسيبلين سي احمد كيقول لي سي طارق كومون اجير كون اون ا دي فوازان بوزيتيف des visions positives de la vie mais influencées par un conjoint de pensées négatives pour faire le stress on abdique pour suivre ses pensées tout simplement subir c'est un choix يعني tu choisis de subir انا pensée positive ou le positif qui a des résultats qui sont en adéquat avec ce que je veux je reste sur le positif j'abdique pas l'engagement te fait commencer la régularité te fait avancer زوينه هذه غنيبانغليوها وشقه هنا يلا sophrologie oui intéressant pas forcément un psychiatre oui pas forcément هل تصلح رياضة التايكوندو لبناء العضلات لا التايكوندو سي ان ار مارسيال يعني خصك دير مع لا مسكولاسيون La chimie ne peut pas tout gérer. تانا كنقولها. ومنية رأيي في الفيتامين دي وي فيتامين دي de source du poisson surtout le foie de morue 5000 unités internationales vitamine D3 D3 D le chiffre 3 5000 unités à 6000 unités par jour
ما تاخديش ديك 500 ولا 140 ميل كلشي سا سير ا ريان. خدي كل يوم اون جيلول ولا دو de vitamine D 5000 unités internationales par jour. Le corps humain n'est pas que physique et chimie. Tu as raison, Wissal. Un psychiatre risque de te créer plus de problèmes. Et le gars, s'il a beaucoup de problèmes avant de voir le psychiatre, qui va solutionner, il ne fait pas confiance à des coachs. وصال دابا غناخذوا هذه الفكره اللي قلنا غنلقاو لو كونترير ديالها. احنا احنا 66 واحد دابا، 66 حقيقه، كل يدير كيما بغا. اللي بغى يمشي عند بسيكاتر يمشي، اللي بغى يمشي عند كوتش يمشي، اللي بغى يمشي يتبع لا ديسيبلين يمشي، اللي بغى يمشي ينعس يمشي. ما كاين حتى مشكل، كل عنده الحق. ما كاينش شي واحد اللي يقدر يقول لك هذه راه هي الطريق، وما كاينش شي واحد اللي خصو يفرض عليك ويقول لك هذه هي الطريق. حنا كنتناقشوا وكل عنده الحق ديالو بدون انني نقنعك ولا تقنعيني. زعما انا قنعتك ما غيتزادني حتى حاجه. زعما دابا ملي غنخرج من هذا، ملي غنخدم نتفليكس ونتفرج غنقول لا راه زادتني شي حاجه ولا خسرت شي حاجه ولا ما اقتنعتيش. انا كنقول رايي، ولكن شوف كلها استفتي قلبك. لا قلبك قال لك غنمشي عند هذا لو كوتش وغنلقى عنده الحل وكلشي، توكل على الله وسير عنده. قال لك قلبك ان انا خصني ان ديبلوم اكاديميك وان بسيكاتر ويعطيني دي ميديكامون باش يعاون لا شيمي ديالي، سير عند بسيكاتر. قال لك قلبك سير عند شوافه، سير عند شوافه. حنا مالنا، ما كاين حتى مشكل. ما زعما قال لك قلبك دير خذ القرنفل وما تداويش على كوفيد، ما تداويش على كوفيد وخذ قرنفل. يريسك بيري لا زعما كله انت ورزقك. يعني كله عنده الحق باش ياخذ القرار. حيت لا ريسبونسابيلتي الموضوع اللي كنت باغي نهضر فيه قبيله هو وغنسالي به، هو il faut éviter les 5 I. le chiffre 5 و I. La première I c'est l'ingratitude، عدم الشكر. يعني حنا كنعيشوا فواحد النعم اللي زعما اول نعمه انني معاكم. زعما انا فخور انني معاكم وفرحان بانني معاكم. Je suis satisfait et honoré d'être avec vous là, malgré que je ne vous vois pas, mais quand même je sais qu'on partage des choses. كنشكركم وكنشكر نفسي وكنشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعم ولا هذا الاكسجين اللي كناخذوا وهذه الصحه. هذه هي البروميير. il faut l'éviter l'ingratitude. l'impatience، هاد لامباسيونس خطيره جدا. انعدام الصبر، كلشي زبان. الو فينك؟ ما جاوبتينيش. وكتقع لي في انستغرام كاين اللي كيكتب لي ميساج، وغالب الاحيان ما كنكونش كونيكتي. كنكون في ان ريونيون ولا خدام ولا في ان كوتشين، ما كنكونش كونيكتي. السيد كيكتب لي tu me réponds pas, s'il vous plaît répondez. يعني هذا رافع الاهميه، اما رافع الاهميه ديالو ولا رافع الاهميه ديالي انني انا عندي الحل ديالي. انا ما ترفع على اهميه لا والو. راه بحالك طريق ما نتواضع، ما نترفع عليك. بحال كل حاجه عطيها وقتها. لامباسيونس. on est devenu des gens impatients. واقف ستوب، شعل الضوء، خطر تا كلشي مستريسي، كلشي. لامباسيونس. لانتوليرونس، ما كنتقبلوش الراي الاخر. وحنا دابا كنعيشوا. Quatrième, l'indécision. On ne prend pas de décision par rapport à notre vie. Et la cinquième et la dernière, c'est l'irresponsabilité. ما كنتحملوش المسؤوليه. لكن شي واحد يقدر يكتب لنا les 5 I. La première, c'est l'ingratitude, l'impatience, l'intolérance, l'indécision et l'irresponsabilité. هاد les 5 باش تعيش حياة سعيدة حاولوا تفاداوهم. عافاكم، حاولوا تفاداوهم. لامباسيونس، ما كنصبرش على الاخر والاخر ما كنصبرش عليه وما عنديش قوه احتمال. لانتوليرونس، الفكر ديال الاخر ما كنقبلوش شكون هو ولا كيفاش كيهضر كلشي. لانغراتيتود، ما يستحق حتى حاجه، ما كنشكر ما والو. لانديسي، ما كناخذ حتى قرار. جو كريتيك. et la dernière je prends pas mes responsabilités. ما عجبكش اكس، دير ميو كو اكس بلا ما تمشي وتاتاكي وتكتب ليه ودير ليه. ما عجبتك واحد الفكره، كنت هذاك لو شونجمون que tu veux voir dans le monde. ونتمنى ان 2022 كل واحد فينا يكون هذاك التغيير اللي بغاه يكون في الحياه ديالو، في الحياه ديال الاشخاص الاخرين. لان حنا ما كنعيشوش بوحدنا، ماشي كنا عايشين في دي زيل. عب بوحدك، عايش بوحدك سولو موند. توم هانكس
ولكن حنا عايشين مع واحد لونتوراج، كون انت هو ديك لا بيرسون اللي بغيتي تكون احسن بيرسون في داك الوقت. ولا خطاتي من حقك تخطا، ولا ما خطاتش سمحوا لي، راه خطات، راه نتقبلوا انني ديزولي. يلا غناخذ شي سؤال اخير. عبدو كتيرة، ميرسي بوكو خويا. La trans marocaine est un travail. Ah, vivement. Oui, ça, il se peut que vous n'avez pas de problème et on te prescrit un antidépresseur chouma. Oui, ça, c'est vrai. Mais il faut prendre la responsabilité. انك ملي مشيتي عند الطبيب عافاك سولو علاش كتبتي لي هاد القضيه. حكينا هذاك كاين لو ستاتيو ديال لا بلوز بلونش. لا بلوز بلونش ما نسولوش، هو كيعرف، هو كيدير لا علاش كتبتي لي هاد القضيه، شنو هما لي زيفي انديزيرابل، وناخذ لا ريسبونسابيلتي انني نمشي نقرا على داك الشيء. الحمد لله كاينه انترنت دابا، ملي كيخرج لك واحد املوغ، الدواء ديال القلب كان في فايزر، ملي كيخرج لك املوغ كنمشي نقرا على املوغ اشنو كيدير ليا، اش كيدير للقلب ديالي، شنو هما لي زيفي انديزيرابل. وهنا كنبدا نفهم جو برون مي ريسبونسابيلتي، ما كنلوحش لا ريسبونسابيلتي على الاخر، لان الاخر عطاك البروتوكول اللي عارف. البروتوكول جيتي عنده عطيتيه دي سيمبتوم، ولا هو الى كونستاتي لو دياغنوستيك ديالو. حك لو ميدسان كيس كيل في il diagnostique. Le médecin, la responsabilité ديالو c'est le diagnostic. ان ميدسان كي دياغنوستيك مال غيديك فواحد لا بيست اللي ما هياش الدياغنوستيك ديالو، خاد ان دياغنوستيك عطاك عليه دواء. هذاك الدواء هذاك لا ريسبونسابيلتي ديالك انت، ولا ديسيزيون ديالك واش تاخذ ولا لا، ولا ريسبونسابيلتي ديالك سير اخويا قرا عليه لي زيفي انديزيرابل قبل ما تشري كاع الدواء، حيت باش ما تضيعش هذوك الفلوس عاد تخرج من عنده عطاك داك الدواء سير كتبو اخويا في الانترنت ميد باز وقرا عليه وشوف شنو كيدير، ولا كزاناكس. بام يمكن عرفتي راه اللايف اللي بغيت نكمل معكم ما غنساليوش هاد الليل. تين دكتور ايمان كتبت لنا سيرفو كور اي كور. دونك ايمان غنكون في طنجة غدا، نتسنى شي غدا من عند الناس ديال طنجة. جو ريغولا. علي لي زامي، كنتمنى لكم امسية سعيدة. هذا كان اخر لايف هاد السنة الحافلة بالاحداث. سلام دو مونريال. عرفتي كاين مواضيع دابا، عرفتي كتطرحوا عليا شي كتطرحوا عليا شي مواضيع. سي طريق سنة ديال الرياضة وبقى عندي البطن. الشادي محمد، عندك البطن اما عندك لو ستريس ولا باقي كتاكل المعجنات. الناس اللي عندهم لو ستريس ما عمر غيتحيد لهم البطن. عقل على هاد القضيه، الا كان عندك لو ستريس كومون جيري. شوف غندير لكم على اللايف اخرى لان بانوا لي بزاف الاسئله، نبداو بهم العام الجاي. ولا كان عندكم اسئله اخرين ولا شي حاجه اللي ما جاوبتش عليها سمحوا لي، انا ما يمكنش نجاوب على كل شيء. الا كانت شي حاجه اخرى وما جاوبتش عليها كتبوا لي في لي كومونتير ولا في الميساج بريفي. الا بغيتي ما يبانش كلشي اكتب لي شنو بغيتي و غنحاول نجاوب. ملي غيكون عندي الوقت غنصيفط لك ان اوديو غنجاوبك الا كانت عندي لا ريبونس. راه بارفو ما كيكونش عندي لي ريبونس، داكشي علاش كاينه لامباسيونس ديال بوكو د جون. كيقول لك علاش ما كتجاوبناش، بارفو ما عنديش Quand est-ce qu'on peut reprendre le sport après une déchirure? Il faut voir avec ton médecin, oui. ماشي انا نقدر نقول لك لان moi je vois pas la cicatrisation et c'est pas mon rôle. Allez les amis, donc Iman كتبت لنا l'ingratitude, l'impatience, l'indécision, l'intolérance et les responsabilités. هادو هما لي مو MAUX، هما لي مو اللي كيخليونا ما كنرتاحوش نفسانيا وكنعيشوا في المشاكل. لانغراتيتود عدم الشكر، لامباسيونس عدم الصبر، عدم اتخاذ القرار، عدم القبول لانتوليرونس تقبل الاخر، وانعدام المسؤوليه. هاد الخمسه هادو هما
اللي كيخرجوا لنا على الصحه النفسانيه، والاخر فيهم هي اصعب حاجه، هي لا ريسبونسابيلتي. ما عمري شفت انا شي واحد النفسانيه ديالو كوريكت ولا انكوريكت وما عندوش واحد الطرف ديال لا ريسبونسابيلتي. وملي كنقول لا ريسبونسابيلتي كنقول المقابل ديالها لا ليبرتي. لا ليبرتي ريسبونسابيلتي، هذا التوازن خصو يكون ريسبونسابيلتي اي ليبرتي. كاين بزاف الناس اللي باغيين على لا ليبرتي، لا ليبرتي لا الحريه الحريه الحريه، وكتعود واحد الحياه اللي مع دبابها حتى ما مقاداش. وكاين اللي باغي لا ريسبونسابيلتي، لا ريسبونسابيلتي وكتعود واحد الحياه اللي ثقيله ومزيره وكلشي. حنا خصنا نلقاو التوازن بين هاد الجوج. Performance, récupération, responsabilité, liberté. Discipline, liberté. ماشي على ديسيبلين ولا ريسبونسابيلتي كلشي، حتى النفس ديالك ولي نفسك عليك حق، سينو غتهرسها. دابا حشمت نكوبي لان كنشوف بزاف اللي ماشي اللي لايك بزاف. وغنديرو ان نوتخ لايف ان شاء الله، ماشي حتى 2022 عن ما قريب ان شاء الله. واش تقترحوا عليا نجيب لكم ان بسيكاتر ولا اون بيرسون اللي نديرو معاه ان لايف؟ انا غنشوف من الاخر واش تقترحوا عليا نجيبو ان بسيكاتر ولا ان كوتش اللي كي بلو كومبيتون كوم موا، تري كومبيتون كوم موا. انا ما عنديش لا كومبيتونس في هادشي، جو سوي ان كومبيتون، اللي نجيبوه يهضر في هذا الموضوع هذا. سي فوز داكور اكتبوا لي، ولا عندكم شي سميه وبغيت تقترحوا عليا شي واحد نضايفوه الا قبل طبعا. انا فين البلاصه اللي كنخدم فيها في لا كلينيك دو بسيكاتري، معايا ايمان القنديلي كي بسيكاتر، ليلى العمراني كو فو كونيسي، زينب بالخياط، صابرين، دكتور فاليري، رشيد ايت الفقير، كاع هادو خدامين معايا، اون طرافاي اونصومبل دون لا ميم ايكيب. بغيتو ان بسيكاتر اوكي، بغيتو ان بسيكاتر ولا ليلى اوكي. مسيو البرهمي زينب البرهمي، المشكله انه ما كيخدمش بانستغرام، كيخدم مع بالفيسبوك، ولا ديرنيير اكسبيريونس من الفيسبوك ما كاين دي سوسي تكنيك. المره الجايه هو غيدير لايف وغيستضيفني انا ونهضروا. اوكي انا غنشوف مع ايمان هي الاولى كي بسيكاتر، ومن بعد نشوف لكم مع اما زينب اما ليلى راه ديجا جي فيها avec elle واحد لو لايف، ولا مع رشيد، ونهضروا في هاد المواضيع هادو. غنحاولوا نبداو ان شاء الله 2022 بداك البروجي ديالي انا ديال 6 سيمين ديال لو سبور اي لاكومبانيمون بوندون 6 سيمين، 2 سيونس بار سيمين، 2 ولا 4. ونبقاو نديرو اما الثلاث ولا الخميس نديرو دي لايف كوم صا باش نهضروا في مواضيع اللي كتهمنا واللي كتهم الجميع. كنتمنى لكم امسيه سعيده، وكنتمنى 2021 تكون واحد السنه ديال السلام وديال الحب وديال الوئام وديال الشغف لا باسيون وديال العمل شي حاجه. كنتمنى لكم اقصى ما نتمنى لكم انا اليوم هو انكم كل يوم اللي تفيقوا سعداء، وتفيقوا بالرغبه في الانجاز. il faut juste nous avertir à l'avance. اكثر من 24 ساعه. البارح في الصباح كتبت لكم انه غيكون عندي اللايف. زعما كنتمنى 2022 تكون واحد السنه ديال الانجاز وديال العمل وديال السعاده تكونوا سعيدين، وتكون فيها المتعه والمعنى والعمل. ونتلاقاكم ان شاء الله في 2022. كان معكم طارق المليح. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.